كل حقول العالم ضد شفتين صغيرتين، كل شوارع التاريخ ضد قدمين حافيتين. حبيبتي، هم يسافرون ونحن ننتظر، هم يملكون المشانق ونحن نملك الأعناق، هم يملكون اللآلئ ونحن نملك النمش والثواليل، هم يملكون الليل والفجر والعصر والنهار، ونحن نملك الجلد والعظام، نزرع في الهجير ويأكلون في الظل، أسنانهم بيضاء كالأرز وأسناننا موحشة كالغابات، صدورهم ناعمة كالحرير وصدورنا غبراء كساحات الإعدام، ومع ذلك فنحن ملوك العالم. بيوتهم مغمورة بأوراق المصنفات، وبيوتنا مغمورة بأوراق الخريف، في جيوبهم عناوين الخونة واللصوص، وفي جيوبنا عناوين الرعد والأنهار، هم يملكون النوافذ ونحن نملك الرياح، هم يملكون السفن ونحن نملك الأمواج، هم يملكون الأوسمة ونحن نملك الوحي، هم يملكون الأسوار والشرفات ونحن نملك الحياة.